الحياة عمرها ما كانت عادلة مع حد. انت تعبان وشقيان ومش لاقي، وغيرك جايله على كفوف الراحة. حتى لو ركزت في كلمة العدل نفسها هتلاقي اوقات كتير بتبقى على اساس الظلم. اللي بقوله ده ممكن يبقى غريب عليك، بس الاغرب اللي انت هتسمعه. انا كل ما اجي ارفع ايدي وادعي ربنا بقول يا رب حاجة واحدة: يا رب عاملني برحمتك مش بعدلك. طب هو انا بقول كده ليه؟ هل ربنا يعني ممكن يظلمني؟ لا طبعا مستحيل، لان ربنا اسمه العادل. بس تفتكر العدل هنا احسن ولا الرحمة؟ لما بقول يا رب عاملني برحمتك انا ببقى عايز عطف ربنا، كرمه ليا حتى وانا بعصيه. لكن لما بقول له يا رب عاملني بعدلك، ربنا عادل وهيديني على قد خطوتي. انا معرفش خطوتي ممكن تخليني اخد ايه، بس اللي انا متأكد منه ان رحمة ربنا كبيرة، كبيرة لدرجة انها هتحتويني بكل حاجة وحشة بعملها. هقول لك على حاجة تانية. لو انت مثلا طولك 180 سنتي وواحد تاني طوله 150 سنتي، انتوا الاتنين واقفين على سور طوله 160. لو حققنا العدل بينكم ووقفنا كل واحد على سلمة طولها 5 سنتي، ايه اللي ممكن يحصل؟ انت هتشوف وهو لا. هل بقى هنا العدل نفع في حاجة؟ اكيد لا. بس ماذا لو وقفنا الراجل اللي طوله 150 سنتي على سلمة طولها 10 سنتي؟ كده انت طلت وهو طول، وهو ده العدل بعينه. العدل في الحياة مش لازم يبقى 1 زائد 1 بيساوي 2. انت ممكن تتعب وتشقى وربنا ما يبعتلكش فلوس، بس يبعتلك صحة تخليك تكمل شغل، ويبعتلك بركة في فلوسك تكفيك لآخر الشهر، ويبعتلك راحة بال تخليك تنام مرتاح. وغيرك ممكن يتعب نص تعبك وياخد فلوس كتير قوي، عشان قدامها هتحصل له حاجة وهيبقى محتاج الفلوس اللي كسبها عشان يضيعها على الحاجة دي. ما تحكمش على الصورة وانت من جوه. ربنا نظرته أكبر ورحمته أكبر. اشغل نفسك بحالك وكمل سعي، وما تفكرش أبدا في النتائج. سلام.